مفاجاه. غبرت، ولكن دابا غادي نرجع. علاش؟ حيتاش حيتاش. أميتات. فوقاش كاع ما علمتنا، جات surprise. انا نسيت. Surprise ماشي بحال جا من بعد حنان. علمكم. ضيلا هضر. واحد. ها هو من بعد. حسيت بيا في الخطر واخيرا جيت. لا خطر، هادي عصمونطي هادي. عليكم انتم زعما، ولكن لا. شكون يقدر دابا هذيك هذا؟ ها؟ هذاك اذانا. لا، تاديت ولكن نعرفوها. ماما دابا جات باش تاخذ لي البطار ديالي. باش نعملوا النقط على الحروف. عمي وقف معايا، ولكن مازال دابا ماما. لا مسكين، لا. فهمتي. فين هي شوكولا خالتي؟ نشوف مالي نفك. الماكلة واكل مزيان، بصح الماكلة مزيان، كلشي مزيان. شوفوا شكون اللي جا عندنا، شوف شي جا تطلل علينا، جا تطلل على ولدها ماشي علينا. عارفه. والله توحشنا وطولنا الغيبة من خرجنا من الحسيمه. قالت ما يمكنش ولدي يكون عاجبو الحال في الجبل بوحديتو، جيت انا. يمكنش، انا جيت. ايوا مرحبا بك، مرحبا بك. ماشي تصلي، انا وقفتها من الصلاه. شوفوا مرا عندنا مؤمنة ماشي بحال ولدها. السلام عليكم. شو شو مسكين. البارح باش تعرفوا ما خارج، انا كنت خارج. Vite fait, vite fait، سالينا الفرحة ديالنا. دابا غادي نهودو، غادي نوجدو راسنا. كيف قلت لكم، اليوم عيد ميلاد ديال اسامه، فخصنا نكونوا واجدين بكري، هذاك الصديق الغالي والوفي. Ecladerm طبعا، قلت لكم تنوضوا غسلوا وجهكم باش ما تضركمش ديك Ecla White، حيت ما صالحاش الاشعة ديال الشمس نهائيا. ديك le site اللي كنخلي لكم راه le site ديال la page Ecladerm. وبالنسبة للتوصيل، الا خديتي ال pack كامل ماشي مرة غالي، mais شوف، اقسم بالله تيقني، والله ما تندم الا شريته. احسن ماركة عندك Ecladerm من الوجه، ما يمكنش، ما يمكنش. انا كن appliquer داكشي على وجهي، مسكين با، كن appliquer داكشي على وجهي قدامكم. شوفوا كيفاش كت absorba، كيفاش كتخلي واحد دابا يكون ميك اب مزيون وداكشي، فخصو يكون اصلا وجه نقي. صافي، غادي نعمل هادي. شوفوا دابا على glowy، تيقوا انني ما عامله لا foundation لا والو من غير ذهب cosmétique. بعدا هذا الاخراني اللي باقي، ما باقي والو ال lancement ديال ذهب cosmétique، ما باقي والو ال lancement ديال المورد ديالنا. شنو نعمل؟ شنو نعمل؟ نبلبلوها بهاد المورد. المهم شوفوا وجهي كيفاش صافي. شوفوا، تهلاو في الوجيه ديالكم. واخا دابا نتوما غتجيكم مثلا l'écran 300 درهم غاليه، اذا كتعطي، كاين écran ديال 300 درهم كاع ما كتعطي نتيجة مره. بزاف ديال الناس كيقولوا لي كنشريو، بلا ما نسمي، بلا ما نذكر الاسماء ديال les écrans، mais كيشروهم les pharmacies وديك الشيء، يعني ماشي les gammes اللي عاد خرجوا دابا، وكيعملوا لهم الحبوب. هذه واعره، كيقولوا لي بنات كتزيت الوجه. لا، هذه كتعطيك واحد ال glowy، وفي نفس الوقت انا كنقول لكم كتستعملوها ك primer. دابا انا نقدر نعمل ماكياج فوق منها وما يوقع لي والو نوجهي. شوفوا وجهي، حبه وحده ما كايناش. قلت لكم مرة اخرى، حبوب كينوضوا لي انا بسبب واحد فقط، ما بقاوش كينوضوا لي ملي استعملت هادو.